وسهلا بكم في قناة وصفات ماما 7. موضوع اليوم راح نحكي على نزلات البرد، انفلونزا، الزكام بأنواعه، والحل في وصفة جدا بسيطة وسهلة. الكل يقلق في هذه الفترة، وخاصة احنا على موسم شتوي، يعني في هذا الخريف، في الشتاء كلها تكتر الزكام، يكتر انفلونزا كلش، ونخافوا ونختلط بين الفيروس والزكام. عشان تحتاطي وما تقلقي أختي الفاضلة وأخي الكريم، تابعوا معي الوصفة إن شاء الله الكل يستفيد. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد. طبعا كل الأمهات المفروض إنه يسووا هذه الوصفة في بيوتهم ليحافظوا على الأم، على الأب، على الزوج، على الأولاد، كل أفراد أسرتك. أنت الدكتورة وأنت المسؤولة. راح أعطيكي وصفة اليوم سهلة وبسيطة، حاولي تستعمليها إن شاء الله ما يزورك أبدا الزكام. وإن زار الزكام ودخل بيوتنا في يوم واحد أو في ساعة أو في، يعني ما أبالغ، بس والله العظيم راح يختفي. هذه الوصفة راح تعطينا أنتيبيوتيك قوي، راح تقوي مناعتنا إن كنا أصلا مش مرضى، والله يبعد عليكم المرض. بس إن دخل المرض وزارنا في هذه فترة التقلبات، وخاصة للأطفال، أو إذا كان شخص من أفراد الأسرة مدخن أو عنده ربو أو كبير في السن، فهنا الحالات تختلف. أحيانا الزكام لما يجي على إنسان صحته جيدة فيبقى 3 أيام، وأحيانا يطول معانا لين 10 أيام. عشان نختزل الموضوع هذا كله اليوم راح أعطيكم هذه الوصفة السحرية بإذن الله تعالى. قووا مناعتكم، حصنوا أنفسكم بإذن الواحد الأحد، إن شاء الله الكل يستفيد. نزلات البرد هي عدوى فيروسية تصيب الأنف والحلق والجهاز التنفسي العلوي طبعا، وهي مضرة. إن زارت الأطفال أقل من 6 سنوات تكون بصراحة خطيرة شوية، نقلقوا إحنا معاهم ونصير على طول بالنا مشغول وسهرانين معاهم. وإن زارت حد مريض أو كبير في السن كمان تعمل، وخاصة الفترات هذه مؤخرا صاير الزكام مو زي ما كان أول، الحين صاير شوية قوي. وإن كنتي أخذتي تطعيم للزكام أو ما أخذتي، فهذا الوصفة حقت اليوم راح تقويكي جدا. المهم، أنفلونزا أو البرد أو ما يعرف بالزكام أو الاحتقان يسبب انسداد أو احتقان في الأنف، التهاب في الحلق، سعال، الكحة الدائمة أو القوية اللي ممكن يعني أحيانا صعب حتى ننام، أو صعب نكح أو نسعل، احتقان يكون قوي، أوجاع خفيفة أحيانا، وأحيانا أكثر قوة، يكون عندنا صداع خفيف أحيانا، وعطس متكرر. فكده يختلف الموضوع عندنا، نقولوا هذا زكام أو فيروس فنخاف. يكون عندنا أحيانا حمى، يعني نصاب بوحكة. أحيانا عند الناس المرضى أو الصغار أو حالتهم يعني خلاص ما احتاطوا، مناعتهم ضعيفة، فترتفع هنا درجة الحرارة ويكون الأعراض دبل، أعراض مضاعفة، يعني صداع، سعال، زئير في الليل، عنده صوت في الصدر، ألم في الأذن، عصبية شديدة من مرض، يعني نعاس غير محتد، ونوم على قلق، فقدان للشهية. فيكون في أسباب، يعني هي العمر، ضعف المناعة، التدخين، كل هذا اليوم راح ألاقي لكم ولقينا الحل، واستعملته أنا شخصيا لأسرتي وحابة أستعمله معاكم. راح نحضر زيت الزيتون، أهم شي زيت الزيتون البكر، أي نوع من زيت الزيتون. إن كان عندك علبة كبيرة أهم شي زجاج، راح تعبيها زيت زيتون اللي عندك يعني حسب أفراد أسرتك. وراح تجيبي الثوم الأحمر، أهم شي ثوم أحمر، يعني ضروري الثوم الأحمر. إذا الثوم صيني أو أبيض ما ينفع، يعني يكون مع فعوله خفيف، هذا الثوم الأحمر. راح نقشر الثوم الأحمر 3 فصوص إن أخذنا الكمية هذه، يعني كأس كبيرة جدا، أو أخذنا ضعف يعني راح نعمل دبل. راح نجيب عود الثقاب، هذا حق الأكل، وراح نجيب به فصوص الثوم هذه ونسوي ثغرات في الثوم. بسم الله الرحمن الرحيم، شايفين؟ نحاول نجرح فيه. طيب، بدون ما نشيل هذه، ونحطها في زيت الزيتون، شايفين؟ نجيب الحبة الثانية كمان، حبات يكونوا وسط. أهم شيء أنا أفضل دايما العدد الفردي، يعني لا نجيب حبتين كبار، حاولي تجيبي 3 حبات وتوكلي على الله. إن شاء الله راح تحصلي بهذه الوصفة على مناعة جدا قوية، راح تعطيهم نشاط، راح تبعد عليهم المرض. إن حصل وزكموا راح يكون بسرعة يروح المرض. يعني أنت سويها من اليوم،
مو بالضرورة يجي مرض بعدين تسويها. ليش؟ لأنه تاخد منك وقت بصراحة. بعد ما سوينا الثوم هنا راح نقفل عليه بأي علبة. شايفة؟ حطينا الثوم هنا، وحاولي تغطيها زي ما سوينا للزيوت الثانية. أهم شيء ما يشوف الضوء. زيت الزيتون، طيب زيت الزيتون بكر أو غير، أهم شيء زيت الزيتون. أكيد الأطفال ما يحبوا طعم زيت الزيتون. إحنا إيش راح نسوي؟ راح نغطيها ونخليها يومين أو 3. بعدين بعد يومين أو 3 راح تفتحي العلبة وتشيلي بس الثوم، تشيلي بفرشاة أو بشيء تصفيه، يعني تخلي بس الزيت وترمي الثوم، يعني ما تخليه أكثر من يومين 3. بعدين تجيبي أي نوع من العسل، أهم شيء عسل نقي 100%. عسل طبيعي إن حصلتي عليه يكون مليون مرة أفضل، بس إذا عسل الشفاء أو عسل يعني موثوق فيه خديه. وحطي ملعقة من زيت الزيتون أو أكثر حسب الحالة، يعني حطيها مع ملعقة واحدة من العسل واخلطيهم، يتغير طعم زيت الزيتون اللي فيه الثوم، طعم الثوم، فيتقبلوا الطفل ويتقبلوا الزوج، يتقبلوا أفراد أسرتك. وهذه العملية إن استعملتيها في هذه الفترة أكيد راح يحصلوا على مناعة قوية وما يمرضوا أبدا. وإن صار ودخل الزكام البيت، أنفلونزا، يعني أي فيروس دخل البيت، حاولي تسويها يوميا، يعني يوميا تعطيهم ملعقة من زيت الزيتون المختلط مع العسل. طيب فهمتي؟ وإن حصل المرض لا قدر الله فاستعمليها لين يصيروا أفضل. أكيد في هذه العلبة أو هذه الوصفة إذا أنت أخلطتي، اسمعيني حبيبتي، إن حصل وسويتي العسل مع زيت الزيتون، بس وقت اللي تعطيهم العسل مع زيت الزيتون تخلطيه، يعني لا تخلطيه قبل أو بعد، لأنه يصير الزيت فوق والعسل تحت. لا، كل ما تحبي، يعني وقت الحاجة. شيء أختي الكريمة، يعني أنت راح تحطي ملعقة من زيت الزيتون مع ملعقة واحدة من العسل، اخلطيهم وقت الحاجة وأعطي للمريض أو لأفراد أسرتك حتى لو ما صابهم المرض، أعطيهم عشان تقوي مناعتهم. الأصحة أعطيهم يعني كل يومين 3 أعطيهم هذه الملعقة، ما عندها توقيت معين، يعني مو على الريق أو شيء. أهم شيء الجسم يستهلك هذه الكمية. طيب بالنسبة إذا تعب حد من أفراد أسرتك، خذي ملعقتين في اليوم، يعني واحدة الصباح واحدة المساء، يختفي المرض ويختفي الفيروس ويختفي الزكام في نفس اليوم. ما يكون في حرارة أو ينفتح انسداد الأنف، الخشم، كل شيء أموره تكون تمام بإذن الله. جربوا الوصفة راح تستفيدوا أكيد. الله يعطيكم الصحة والعافية. أشوفكم في فيديو جديد ومع السلامة.